السلام عليكم. هلا وليدي. شلونك يابا؟ هلا وليدي، هلا حبيبي، هلا. يابا، اريد لي كم فلس. شلك بيهم؟ ابي اجيب لك هديه بعيد ميلادك. يا وليدي، ما يحتاج. لا يابا يحتاج، شلون ما يحتاج؟ ها. والله غير انت خيمة البيت. الله يحفظك ان شاء الله، ايش قد يابا لك. محتاج؟ يابا، اللي يطلع منك، انا اجيب لك هديه معدله. اي والله، واحدة، اثنين، يابا، تجيب لك ثلاثة. شو تسوي؟ ها. يلا ماشي، انت. الله يوديك يابا. دلل. يا في امان الله. هلا هلا وليدي. شو السوق اليوم واقف وما بعت المحروسه، شنو السالفه؟ السلام عليكم. وعليكم شلونك السلام. ابو حميد؟ هلا حبيبي. ابو حميد، ما تندلك هنا فد شخص يبيع لك بزازين، كلاب مال زينه؟ وصلت يمي، تعال شوف هاي الغزاله، تعال شوفها شلونها مرتبه. ابو حميد، كل عقلك؟ اخذ صح الله ابويا. ولك صدق انت غشيم، يا صخل هذا، ولك هذا غزال نازل بيه تحديث 2023، شو تعال شوف قرونه، شوف شوف، ها ما الصخل؟ والله اذا هيك على حكيك اني اخذه، بس ايش قد سعره؟ يا معود، ما دام هيك ما نختلف انا وياك، هذا غزال براسه 60 حظ، الك من الاخير 90,000. معود، كأنك على الفلوس، 90,000 بس؟ واحد، اثنين، ثلاثة. دجيت احسب براك. اكل زين، هذا حلالك. يلا، رحم الله والديك ابو حميد. والديك. وهاي احلى هديه جبتها لابويا، غزال 2023، حيل حيل راح يفرح. كل عام وانت بخير يابا، موفق وصحة والسلامة. ان شاء الله. ان شاء الله طول العمر يابا. ويحفظكم عين ان شاء الله. فدوى اروح لك يابا. ويجيبكم عين ان شاء الله. رحم الله وليدي. والديك يابا. أيوه. يابا، ايش رايك بهاي الهديه الجميله؟ يا هديه؟ غزال 2023. غزال؟ ايه. خوش غزال هذا ولك. ايش عبالك لعد يا اغشك اني؟ وك هذا صخر، الله يهجم كوخك. يابا يا صاحب، كل عقلك؟ هذا غزال. اسمع صوته، احكي احكي ولك، ما سمع صوته؟ شو يابا؟ ما سمع صوته؟ ولك هذا صخر، هذا يا غزال. يابا، هذا محدث. شنو مونيكا وجايبين لها تحديث مال 2022؟ لا يابا، هذا ادري. 2023. دعاميه مال سياره، إيه، ما تسمع صوته؟ يابا، انا ردت اجيب لك قطط، إيه. كلاب مال زينه. قطط ما كلاب ما زين، شنو هاي ولي؟ يابا، لان نربيهم بالبيت. يبا، هو انا مربيك حتى تجيب لي قطه ولا كلب ولا تجيب لي غزال ما ادري صخل محدث يابا. بالبيت وانا مربيك ولك؟ ايش بيك يابا؟ هو هذا اللي قدرت يجيب لك هديه. اي قدرك جايب، وك بيش جايبها؟ على 90,000. وقت 90,000 لو جايب بيها طماطات وبديتات وعالفك بيهن، ولا جايب لي صخرة، شو اسوي بيها هسه؟ يابا، مو صار هذا، تقول يلا والله غزال يابا. ما تشوفه؟ يابا، هسه انت شبيك ما عجبك؟ كل هديه جبت اياها، هو مو صدق شو يجيب لك. والله. احكي ولك احكي، ما سمعته؟ ما اشوفه صخر؟ يابا، ولا صخر، اخذه واسكت. اخذ اسكت. ايه. الله لا يوفقك ان شاء الله. ليش يابا؟ ورطتني بهاي الورطه، لو منطق الفليسات هاي احسن لي. جيب الصخر. 90,000. روح. ليش يابا؟ لا، 90,000. عوفه. 90,000. جايب لي الصخر وجاي تركض، وين جايب الصخر؟ من الله يهجم كوخك ان شاء الله، شو يابا، اسوي والله بهذا؟ مو صوتك، صوتك اللي يجيب لك هدايا. مو صوتي. اي والله. يوم الان مربيك حتى اربي صخر، مربيك حتى اربي قطه. هو ايش ياكل؟ يوميا كيلوين طماطم وكيلوين بتيته. النوب يا اخي بتيته طماطم. لا، ايش ياكل يابا؟ يا وش حياكم، تروح ترجع الصخر وتجيب فلوسي، لا العب الغالي على الغالي، افتهمت لو لا؟ لا والله يابا، شنو رجع؟ انا جبت ما- لك هديه، بعد ما يصير. ابشر وليدي. الهديه لا ترجع. ها، الهديه لا, إيه، لا ما ترجع. ترجع ولا تباع. إيه، بالضبط. والله. وانا نحطيك هديه وليدي تخبل اخبار. يلا يابا، شنو هي؟ هاي. شنو يابا؟ 55 يلعب على ظهرك لعب. لا يابا. انا مربيك حتى ربي القطط والشلاب. لا. الله لا يوفقك ان شاء الله، جايب لي قطه وجايب لي كلب وجاي يركض للبيت، والله بدي اربيه، بدي ربي نفسك يا خالي، ربي نفسك بعدين ربي القطه والكلب.